السلام عليكم. معكم علي الحراش من مواليد مدينة الطاون البيضاء. تاريخ الميلاد هو 1992. عندي واحد الموهبة ديال تقليد أصوات الحيوانات، ونتمنى أنها تنال إعجابكم، وشكرا. غراب. قريقل. صوت المشا. صوت الجمل. جوج ملي كتكون فقاقي. ملي يبغي يذبحها مولاها. بقرة. عاود في لي زيتاب ديالو. حاولي. بيبي. ديك. قرد. فار. حنش. كونتروا. سبعير. مومو. فيل. دري صغير كيدوي. صوت البطة. طمو بك الدماري. دويبة. عيش الدويبة ديال هاديك الموسيقى، عرفتي؟ عرفتو أغنية ديال صوت الأقلاق. كلب. بيبي. ديب. طيارة ملي كتبغي تقلع عشير. كلمة أخيرة، شو كتقول للمشاهدين اللي كيسمعوك دابا؟ كنتمنى ان شاء الله يكون هذا الفيديو هذا نال اعجابهم، وراه كاين اصوات اخرى ان شاء الله. ان شاء الله رانا غادي نحضر اللوحه للمدى القريب ان شاء الله.